سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس ولا فيديو هذه تلقاكم كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم راح نشارك معاكم فيديو بزاف مميزة. كامل نحبوا المشتريات، كامل نفرحوا بالمشتريات خاصة تاع العيد. اليوم راح نشارك معاكم مشترياتي لعيد الاضحى، ملابس، cosmétique، الذهب. انا واختي bien sûr راني في دارنا اليامات هذوما، استغليت الفرصة رحت خرجت parce que المنطقة اللي راني فيها خير وخير من البلاصة اللي راني ساكنة فيها، تماك ما نلقاش خلاص les modèles اللي راني حابتهم. هنايا راني لقيت كاع الصوالح اللي كانوا في خاطري. كيما راكم تشوفوا الخطرة هذه حبيت نشري زوج مناقش. على بالكم باللي الذهب راه كل يوم يطلع ومحال نقدروا نزيدوا نشريو منا نقولوا 2028، واحد ما يقدر يشري غير اللي عنده دراهم تاع الصح. انايا شريت زوج مناقش، وحده ليا وحده لاختي، وعدتها نشري لها العام هدايا منقوشه. شريت زوج، وحده كيما شفتوها فيها 1 غرام 60 وحده اخرى فيها 1 غرام 42. هذيك 1 غرام 60 شريتها 5 ملايين، وهذيك 1 غرام 42 شريتها 4 ملايين ونص. على بالي بلي الذهب راه طالع بالعاني. خليت لكم هادوك les tickets تاعهم باش تشوفوا الغرام اشحال راه يدير. هو normalement قال لك يدير 3 ملايين و500 للغرام، ومن بعد كل واحد كيفاش يحسب لك. وتاني شريت القش اللي نلبسو ان شاء الله نهار العيد. شريت la robe هادية في bleu، نحب اليامات هذوما la couleur bleue بزاف. الموديل هذا هايل، كاين كامل les couleurs في la robe هادي وتلقاوها في الاسواق. يعني دركا على بالكم دخلوا غير حاجات جدد، حاجات الشابين. وبالنسبة للبنات اللي راهم يتبعوا في محتوى تاع روتينات وراهم عازبات ولا مقبلات على الزواج، ولا عندكم خياتكم مقبلات على الزواج، تلقاو بارطاجيت معاكم كامل واش يخص الجهاز في قناتي الثانية باي هيبة، وتلقاوني درت لكم الجهاز تاعي اللي ديتو واش راني نشري دركا. نلم كلش في فيديو وحده ونحط لكم هكا باش تدو فكرة. وكاين تاني la robe هديه، شوفوا شحال شابه. يعني انا شريت زوج les robes باش نبدل بيناتهم، واحدة نلبسها نهار الاول وواحدة اخرى نلبسها deuxième jour تاع العيد. انا ديما نحب نلبس زوج ولا ثلاثة خطرات، surtout كي تكوني عايشه مع اهل الزوج. انا راني عايشه وحدي، بصح كي يجيو هكا الضياف ولا لازم تبدلي، ما تقعديش دوري في روبا وحده. هذيك la robe الاولانية شريتها 230 الف، وهذيك ال rose شريتها 210 الف. شريت تاني صبابط هادوما les claquettes هادوما اللي خرجوا جدد. يعني الخطرة هذه جبت كلش كي غير كيما حطوه، جبت les sacs، جبت هادوما. de toute façon راح نشارك معاكم كلش. شفتوا كي تقعدوا هكا فترة وتحبوا تجيبوا كل حاجة جديدة وتحبوا هكا تبدلوا شوية، انايا واش نقول لكم، رحت شريت كل حاجة في خاطري هكا باش نحس روحي ما وليتش عروسه قديمة. وهادو noir شراتهم اختي، انا شريت هادوك ال marron وهي شرات هادو noir باش نلبسوهم ان شاء الله نهار العيد. دوك de toute façon نشارك معاكم كامل واش شرات اختي. اختي يعني صغيرة مازال même pas ما جوزتش الباك، تما هكا حبيت نقلشها parce que عندي غير هي، حبيت نقلشها ونشري لها معايا الخطرة هذه. واش نقول لكم، فضت لي دراهمي. وتان شريت هادو les claquettes باش نلبسهم مع les robes تاع الدار. شريت les robes تاع الدار تاع ربيع وتاع الصيف، وهادوك les claquettes الاولانيين في ال marron في ال noir داروا 170 الف، وهادو jaune داروا 100 الف برك. وتان اختي شرات هادوما تاع tous les jours تخرج بيهم وتسيق بيهم، يعني تاع بلاستيك بصح جايين طريين. هادوما شراتهم تاني 100 الف. انا شريت هذيك الصفراء وهي شرات هديه البيضاء. هادو هما les claquettes اللي شريناهم. قولوا لي رايكم شكون شابه فيهم. de toute façon هادوما اللي راهم يدوروا في الاسواق. تاني شرينا les robes هادو اللي كل صيف يكونوا كل صيف نعاودو نشريوهم، داروا غير 60 الف بصح شابين وحلوين هكا في اللبسه تاع الدار برك. بصح البنات كي تشريوهم عرفوا باللي كي تغسلوهم رايحين ينقصوا شوية تما في الطول تاعهم. هادو انا نستعملهم غير هكا كي ندور في الدار مع الشغل، نتبحر فيهم كي يكون غير وحدي في الدار. وحتى ال tissu تاعهم بارد وحنين. شوفوا يعني حاجة شابه على حساب دراهمها، 60 الف، يعني ما تجيب لناش حاجة واو. وشرات تاني بيجاما هذا cute اختي، دوك نفتحو باش تشوفوه. شوفوا شحال شباب هذايا بيجاما تاع العيد. يعني هذوما كاع المشتريات راح نخبيوهم للعيد ان شاء الله، راح نديها معايا تعقب معايا عيد الاضحى في داري. على هذه شرينا presque هكذا كل حاجة شرينا منها زوج باش نلبسو كيف كيف. هي خيرت البيجاما هذا في ال blanc معمر ب les cœurs على حسب l'âge تاعها. ودوك نوري لكم انا البيجاما اللي جبتو. جبت هذايا تاع 3 pièces. انا نحب les pyjamas اللي فيهم 3 pièces 4 pièces باش ساعات نلبسهم بالبنطالون كي يكون شوية نقولوا وقت الخريف ولا وقت يكون فيه البرد نلبسو بالسروال، sinon نلبسو بالشورت. شوفوا ال pull تاعو شحال الشباب، يعني هدايا تاع هكا حاجة انثويه. نحب انا les couleurs هذوما كي تلبسيهم تباني نظيفة، تباني هكا cute. وعنده شورت تاعو وفيه الدونتال. وهذا يا البنات شريته 220 الف، وهذاك تاعها شريته 180 الف. وعنده تان هدايا السروال تاعو، تما نقدر نلبسه مع السروال كيما قلنا، وتان نقدر نلبسه مع الشورت تاعو، حتى الشورت نقدر نلبسه مع حاجة واحدة اخرى كامل. وهادو هما les pyjamas اللي شريناهم للعيد ان شاء الله. تان شريت les fonds de robe، انا شريت وحده في ال blanc، هي شريت لها وحده في ال noir، جايين طوال وتاع coton بزاف هايلين في اللبسه تاعهم وباردين، تقدروا تلبسوهم تحت les robes. انا حجابيست نحب نلبسهم تحت les robes، ولا كي تكوني مزوجه وعندك دارك وحدك تقدري ترقدي بها ولا تدوري بها في الدار في وقت تاع الصيف وسخانه. وهي شريت لها وحده في ال noir، هادوما داروا 100,000 للوحدة. شوفوا شحال جايين شابين. هي خيرت هادوما اللي فيهم بابيون وتلقاو كامل les couleurs فيهم. وان شاء الله راح نجمع لكم كامل هادوما في فيديو تاع جهاز باش نفهمكم كيفاش تشري، واش الحاجة الاولى اللي تبداو بيها. toute façon اللي راهي حابة تتبعني في هذيك القناة راني قلت لكم واسمها by هبه. تاني شرات هدايا تريكو اللي تلبسو ان شاء الله نهار العيد، وشرات معاه سروال تاع جين، وزادت les baskets. les baskets ما صورتهمش، راحوا كامل من راسي حتى كملت وفضيت باش تفكرتهم. هذا هو السروال. على بالكم الجيل تاع دركا يحب يلبس حاجة مزيره من الفوق ومن التحت pattes d'éléphant. شرات هذايا السروال. انا ما نلبسش سراول تاع الجين، هي ماهيش حجابيست يعني راهي مازالها صغيرة. وهذاك تريكو شريته 280 الف، والسروال 300 الف. على بالكم القش تاع الدراري راه تاني غالي، surtout سراول تاع الجين وصوالح هادوك. والمرة الجاية ان شاء الله راح نشارككم les baskets. toute façon ان شاء الله نهار العيد كي تلبسهم وندير لها شعرها كلش راح نوريها لكم كيفاش خرجت بوبونا. شرات تاني هدايا ال pull كيف كيف، تما شرات زوج، هذاك en cas où كان البرد، وهذا تاع الوقت هذا تاع ربيع. هذا في اللبسه تاعو يجي يهبل يهبل. وانا حوايج تاع الخرجه نحب نشريه par commande من هذوك les pages اللي يديروا حاجة تاع les حجاب، parce que هنا والله ما لقيت والو، ما كانش حاجة هكا اتيرتني. شريت تاني sac. شوفوا ال sac هذا شحال شباب، وماشي غير هذا ال sac اللي شريته، parce que كامل les sacs اللي ديتهم معايا صاي عييت منهم وما كنتش نعرف نشري. شغل كي كنت نجهز ما كنتش متولها بلي لازم نشري qualité شابه بزاف وكلش، ندمت كاع في اللي ديتهم في جهازي. عاودت شريت كلش من طرا وجديد. راح نلمكم كامل les sacs اللي شريتهم في الفيديو تاع الجهاز هكا باش تديو فكرة. وتاني شرينا هادو ما عجبونا بزاف، la parure تاع les cœurs هادو، شرينا زوج، وحده ليا وحده ليها باش نلبسو كيف كيف هكا، نديلها على قسطوها. على بالكم كي يكون عندكم اختكم هكا صغيرة و surtout ولا جات تحبكم كلش لازم ديروه مع بعضاكم، وحبيت هكذا نفرحها كلشي. هيا شرينا هادو ما زوج نلبسوهم مع بعضانا. كان تاني خصني هديه تاع l'épilation، حبيت نجربها يعني لاول مرة، قالوا بلي بزاف مليحة كلشي، راح ندير courage ونجربها. وانا ما نحبش هكا الحاجة اللي توجع بزاف، ونشوفوا ترى est-ce que مليحة. نتوما تان ولا déjà درتو بها ماذا بيكم قبل ما ندير بها كامل قولوا لي في التعاليق est-ce que مليحة، sinon ما حاش ندير بها. كان تاني خصني هادو تقاشر اللي داروا حاله في مواقع التواصل، يجيو هكا داخلهم la vaseline وعلى باليش واش ال produit اللي فيهم، الريحة تاعهم تهبل. كي تحبوا ديروا تقشير لرجليكم تخلوهم في ماء دافي حتى يرطابوا، ديروا لهم التقشير ومن بعد دخلوهم في هذوما تقاشر باش يكون فيهم الرطوبة والنعومه. شرينا تاني les shampoings، toute façon كاع ال cosmétique اللي كان خاص Blondor، هذوما كاع شريتهم للعيد الاضحى ان شاء الله باش ندير préparation تاع العناية. وان شاء الله كي يبقاو يامات تاع العيد راح نديرو فيديو spécialement تاع العناية، سواء بحاجات طبيعية في الدار ولا ب les produits cosmétiques. ولا وصلتوا هنايا البنات ماذا بيكم ديروا هذاك ال j'aime وبارطاجيو la vidéo ودعموني بالتعاليق الايجابية تاعكم اللي حفزوني باش كل خطره نحط لكم فيديو خير من خوتها. شريت تاني هدايا، ما حبيتش نشري تاع نيلون، ما لقيتش تاع حرير، ولا عندكم كاش ما les pages اللي يبيعوا حاجة تاع حرير، سواء المخدة تاع الحرير ولا تاع ال bonnet هذا تاع شعر، ماذا بيكم طاقيو لي la page هذه. حبيت نديرها في شعري كي ندير هكا وصفات تاع الزيوت وكلش باش ما يتوسخليش قشي. وشرينا تاني déodorant و بارفان. هذه هي la vidéo تاع اليوم حبيباتي، تمنيت نالت اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وين نشارك معاكم باقي تحضيرات تاع العيد، سواء les gâteaux ولا العناية ولا nettoyage. مالا تهلاو في رواحتكم و bye bye.